الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 24 من يونيو. تستمر العمليات العسكرية للجيش الروسي والأوكران، وكان الروس قد تمكنوا من استرداد السيطرة على إحدى البلدات والتقدم في اتجاهين آخرين، فيما القوات الأوكرانية شنت هجمات مضادة تمكنت على إثرها من التقدم في موقعين. فما الذي حصل؟ تابعوا التفاصيل حتى النهاية كي لا تفوتوا أي معلومة. ولنبدأ مباشرة من جبهة كوبيانسك في مقاطعة خاركيف. في الجبهة الشرقية لمدينة كوبيانسك، الوحدات الروسية القوات هنا تمكنت من التقدم واستكمال السيطرة على بلدة بودولي. كما تلاحظون، فرض الجيش الروسي سيطرته على كامل المنطقة السكنية المتبقية من بودولي. التقدم الروسي كان بعمق 1.23 كيلومتر بامتداد 1.29 كيلومتر على طول المنطقة. هنا كانت القوات الروسية تتقدم في هذه الأحياء. القوات الروسية هنا تقدمت نتيجة تراجع الأوكران محاولين اتخاذ من كوبيانسك فيزلوفي، هذه البلدة الموجودة هنا، نوعا من خط دفاعي كبير لتحمي جنوب مدينة كوبيانسك وشرقها. القوات الروسية في هذه البلدة أيضا تحاول التقدم، ومع سيطرة القوات الروسية على بودولي من الجهة الشرقية، العمليات بدأت تتوغل أكثر فأكثر على طول الغابات الموجودة هنا. والجيش الروسي يتحرك على طول السكك الحديدية في كوبيانسك ريزلوفي، ضاغطين من الجهة الشمالية والشرقية بالتزامن مع عمليات مستمرة في المنطقة الموجودة هنا إلى الجنوب أكثر، حيث تتحرك أيضا الوحدات الروسية ويحاولون الدخول الوسط على طول المنطقة هنا. يعني باختصار هذا هو المشهد، هذه هي العمليات الروسية في هذه المنطقة. أما على صعيد العمليات الأوكرانية، كان الأوكران قد تقدموا مجددا باتجاه نوفوسيريفكا باتجاه تفيديخيبوفي. الجيش الأوكراني تمكن من استرداد السيطرة على إحدى المناطق التي كانت رمادية على طول المنطقة هنا، واسترداد السيطرة على هذه المنطقة التي كانت تحت السيطرة الروسية. عمق التقدم على كامل هذه المساحة باللون الأزرق التي تشاهدونها أمامكم كان نحو أقل من 3.5 كيلومترات، وبعرض الكيلومتر. الوحدات الروسية هنا تحركت إن أمكن القول من نوفوسيريفكا في مقاطعة خاركيف باتجاه تفيردخليبوفي في مقاطعة لوهانسك. كثيرون يظنون أن الجيش الروسي استكمل السيطرة على كامل مقاطعة لوهانسك، ولكن لنكن دقيقين، هناك هذه المنطقة الموجودة هنا حتى نهاية الخط الأخضر كما تلاحظونها، هذه يحتاجها الجيش الروسي لإعلان السيطرة الكاملة في الميدان على مقاطعة لوهانسك. العمليات لا تزال مستمرة والضغط كبير، وطبعا كما تلاحظون هناك تركيز كبير. لماذا؟ لأنه ببساطة الجيش الروسي يحاول قدر الإمكان تفعيل محور بوروفا في هذه المنطقة فيضغط من الجهة الشمالية مجددا. لكن في وقت سابق كان الأوكران يبدو قد حشدوا مزيدا من القوات، استردوا السيطرة على أجزاء من بوروفا كان قد دخلها الروس، ويواصلون عملياتهم باتجاه بوريفسكا. هنا التقدم الأوكراني يحاولون إحراز مزيد من النتائج، وفي نفس الوقت توجهوا شرقا نحو هذه المنطقة لإبعاد الجيش الروسي. هناك معركة أحبائي نفهم الصورة بشكل واضح تمتد من شمال دونيتسك وصولا إلى كوبيانسك على كامل هذه المنطقة كما أشير لكم. وبالتالي الأمر ليس بالسهل على أي من الجيشين، خوض معركة كبيرة بجبهة كبيرة جدا جدا. على صعيد العمليات باتجاهات أخرى، كانت القوات الروسية قد تقدمت من جبهة كوستانتينيفكا باتجاه جبهة شازيفيار. الوحدات الروسية من محيط نوفوديمتريفكا تواصل التقدم في جنوب ستينكي. الجيش الروسي فرض سيطرته على هذه المساحة هنا أمامكم باللون الزهري. فكما تشاهدون هذا التقدم الروسي كان بعمق 1.65 كيلومترا بعرض الكيلومتر. هنا كما أشرت لكم هناك أمر هام للغاية يجري. الوحدات الروسية تنطلق بسلسلة عمليات، موجات هجومية كبيرة على طول المنطقة. إن أمكن القول على كامل 3 اتجاهات يتحرك الجيش الروسي محاولا إغلاق هذه المنطقة الموجودة هنا على الوحدات الأوكرانية. الأوكران منتشرون في شيرفوني، في ميكولايفكا، في ضاحية
شزيفيار في شيفشينكو ويوجني، وفي هذه المنطقة في بوديلسكي. الوحدات الروسية تحاول حصارهم، واليوم الضغط كبير ويزداد على القوات الأوكرانية، لذلك يجب مراقبة هذه الجبهة بدقة. يعني البعض يحاول خلط الأمور، ولكن كل تقدم حين يثبت الطرف السيطرة يجري تعديل الخريطة، لذلك العمليات لا تزال مستمرة. لاحظوا شبكة الأنفاق والتحصينات والخنادق الموجودة في هذه المنطقة، الأمر ليس بالسهل التحرك فيها وسط وجود المسيرات، على عكس المعركة في مدينة كوستانتينيفكا. هنا التحرك من مبنى إلى آخر يقي أي طرف من المسيرات، وبالتالي يصبح الأمر أسهل في الحركة، ولكن يبقى للمدينة صعوباتها، الاختباء في الخنادق، تعلمون كيف هي حرب الشوارع. أما على صعيد العمليات في جبهات أخرى، ففي بوكروفسك يواصل الجيش الروسي التقدم باتجاه شيفشينكو من اتجاه آخر. بالأمس كان هناك تقدم في المنطقة هنا، وسابقا الوحدات الروسية كانت تحاول الدخول من الجنوب والجهة الغربية. اليوم القوات الروسية تواصل توسيع سيطرتها، فسيطرت على هذه المساحة هنا باللون الزهري، كما تشاهدون على كامل هذا الامتداد بعمق 1.5 كيلومتر، بامتداد 2.5 كيلومتر. الوحدات الروسية تتحرك وتتقدم. ما أهمية هذا التقدم بالنسبة للوحدات الروسية؟ أولا، هذا التقدم يعطي مساحة إضافية للجيش الروسي لتأمين منطقة المنجم هنا، ما يؤدي إلى صعوبة في إخراج القوات الأوكرانية من رودينسكي الموجودة هنا وفي محيطها. هذا أولا. ثانيا، العمليات في هذا الاتجاه يحاول الجيش الروسي حسمها وإغلاق المنطقة هنا، استكمال السيطرة على هذا الجزء للتفرغ لمعركة شيفشينكو بشكل كبير. الضغط على شيفشينكو يساعد الوحدات الروسية تلقائيا في سحب بعض المجموعات الأوكرانية أو استخدام مجموعات في الدفاع بدل الهجوم أو تشتيت النيران. فالأوكران يركزون على استعادة السيطرة على بيليتسكي، والروس يركزون على التقدم باتجاه شيفشينكو، وبالتالي كل طرف يحاول الضغط نحو الطرف الآخر بطريقته. أيضا فيما يتعلق بجنوب دونيتسك، هنا كانت القوات الأوكرانية قد تقدمت وسيطرت على أجزاء من زيلينيهاي والمنطقة المحيطة، فسيطر الأوكران على كامل هذه المساحة هنا أمامكم باللون الأزرق كما تشاهدون، بعمق نحو 3 كيلومترات وبعرض تقريبا أيضا نحو 3 كيلومترات. العمليات هنا كانت ضمن مساحات مفتوحة. أما في هذا الاتجاه فكانت القوات الأوكرانية قد سيطرت على أجزاء من زيلينيهاي. وحدات من القوات الروسية تحاول التعامل مع الأمر، ولكن لاحظوا هنا يوجد منطقة رمادية يشترك بها الطرفان، وهنا يوجد سيطرة أوكرانية، وهنا توجد القوات الروسية التي تحاول الحفاظ على هذه السيطرة في هذه البلدة. فيما يتعلق بالعمليات باتجاه بيدابني، هي تعد من الأصعب، خاصة مع اشتباكات منذ أكثر من 10 أيام في المنطقة. هنا القوات الأوكرانية تهاجم والقوات الروسية تحاول التصدي. فيما يتعلق بعمليات الاستهداف، كان هناك ضربات مكثفة للجيش الروسي قد حصلت بالأمس باتجاه دانيبرو، باتجاه كريفوري روغ، باتجاه ميكولاييف، وباتجاه مناطق أخرى. ولكن كانت القوات الأوكرانية بدورها قد استهدفت بعض المواقع في اتجاهات خيرسون هنا بالقرب من القرم. استهداف القرم متواصل من قبل الوحدات الأوكرانية في الأيام الأخيرة. فيما يتعلق بالعمليات في الداخل، هنا كان ضربات باتجاه أحد المصانع على بعد 90 كيلومترا في هذه المنطقة من قبل الوحدات الأوكرانية. عمليات الاستهداف متواصلة متبادلة ولا تتوقف. أحبائي، هذا كان كل شيء حتى الساعة. جديد سأوفيكم به لاحقا. تأكدوا من الانضمام للقناة، تفعيل الجرس، تفقد القناة دوما في كل عدة ساعات لمعرفة إن كان هناك فيديو قد جرى نشره، مشاركة الفيديوهات ليستفيد الأصدقاء. شكرا على وقتكم الثمين وعلى دعمكم، وإلى اللقاء بفيديو آخر.